شو نمط الصورة؟ دولة. حلو، رح نلعبها بالمقلوب. معك سؤال من بين أول 4 أسئلة، فيك تجاوبي غلط بشكل مقصود للتوهيني والتوهي الإجابة. okay. تمام. هل الدولة اللي بالصورة هي دولة عربية؟ لا. معقول ما تكون دولة عربية؟ هل الدولة اللي بالصورة الحكم فيها انتخابي؟ ايه. حلو. هل الدولة اللي بالصورة مطلة على البحر الأبيض المتوسط؟ ايه. هلا احتمال ما تكون عربية عن جد، تكون ما مطلة على البحر الأبيض المتوسط، انت قلتي لي ايه، تكون بعيدة. احتمال عندك ما لسه سؤال تكون رابع على فكرة. طيب، هل الدولة اللي بالصورة هي موجودة بآسيا؟ ايه. رح أحاول أعمل شوية فلترة، إنه إذا السؤال الأول هو الغلط وهي دولة عربية مطلة على البحر الأبيض المتوسط وحكم انتخابي بآسيا، هون أنا حددت شو هن الخيارات. إذا كانت هي دولة مو عربية موجودة بآسيا وغير مطلة على البحر الأبيض المتوسط، في عنا كتير. طيب رح أعطيكي الشغلات اللي أنا عم فكر فيها: تركيا، إيطاليا، بما إنه بجوز ما تكون بآسيا، سوريا وفلسطين. ايه، هي وحدة منهم. حلو. سؤالك الأخير. طيب، هل الدولة اللي بالصورة بتتكلم اللغة العربية؟ ايه. حلو، خلص. طيب هلأ الانتماء يقول سوريا بصراحة، بس القلب حاليا مع غزة وفلسطين، فهل الدولة اللي بالصورة هي فلسطين؟ صح. حلو، الله يحميهم ويفرج عنهم يا رب.